وقتاش تعطي لهم فتح يرحم والديك؟ 6 اشهر. بزاف 6 شهور، 6 شهور école primaire ما فيش بزاف 6 شهور. نقص شويه، نقص، على بالي بلي تنجم. نقصت. زيد نقص. نقص من 12 حتى 6 mois. عينا له 12 هبطتو. 6 mois. لقيتو داير له 12. كي نقول لك نقص، كي نقول لك نقص pas dire faut bâcler. حاجه شابه مخدومه bien بصح فيها un délai raisonnable. شحال راك تخدم؟ 8 heures par jour ولا شحال؟ دوك نخدموا لازم 8 heures. 8 heures قليله، 8 heures. خلصوا. هذا الاخر l'établissement لازم يكمل، لازم. خلاص. ها. خلاص. خلاص. خلاص بربي تفضل. هذا براسك لازم تكون مرة لقيت. ان شاء الله، ان شاء الله بربي، ان شاء الله. 6 شهور صافي دير شحال؟ افريل، افريل. افريل. افريل تكمل. بربي. نروح ندشنو le 8 mai 40، le 8 mai ان شاء الله. ان شاء الله. 8 مي 2024. ان شاء الله. نسجلوها دوك tout de suite. صح كده. خلاص الله راهي مدشنا le 8 mai. نوقفوا عليها. خلاص le 8 mai ان شاء الله. c'est jouable. وعلى بالي جبل، على بالي كي تحبوا انتم يا سطيفيه، كي تحبوا ديروا. تخلص ان شاء الله. ها. تخلص ان شاء الله. ان شاء الله. بربي ان شاء الله.